خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق الله الرحمن الرحيم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين صلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين صلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه وسلم